السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم أخواننا الأعزاء على قناتكم قناة تفسير أحلام الطب البديل. فيديونا اليوم يتكلم عن موضوع هو علاج للسعال القوي. تجربة مجرب، يعني تجربة شخصية. يعني هو عبارة عن ورقة الخطمية، ليس الورد. هناك ناس فقط يهتم بالورد، هو الورق نفسه تبع الخطمية، الزهورات الخطمية اللي يعرفها. ينأخذ ينغلي مثل الشاي وينشرب. سبحان الله له فوائد عجيبة، ويعتبر للأطفال مثل إبرة الدكلون، يعني مهدئ، مسكن لآلام سريع للأطفال خصوصا، وللسعال الكحة القوية الكذا. جدا فوائده عجيبة، فحبيت أنزل لكم هذا الفيديو عنه. أتمنى تشجعونا بلايك وإعجاب، تكتبون رأيكم بالتعليقات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.